اهلا وسهلا فيكم من مركز بلاك فون للاتصالات، معكم رأفت حسن. اليوم راح نقدم لكم جهاز G7 2016 فك حساب جوجل. الجهاز مقفل على حساب جوجل، راح نشوف طريقة التخطي تبعتهم. طبعا زر ال home الموجود هون، اول شيء بشبك الجهاز بالواي فاي. زر ال home الموجود نضغط عليه 3 مرات، تخلني على الميزة اللي back حرف L، بضغط على ال back مساعدة، برجع بضغط 3 مرات على زر ال home لإلغاء التفعيل، بنزل على شيء اسمه help، بقطع الفيديو. بكتب له root. أول مقطع فيديو داخلون. بضغط سهم الموجود هون، بروح على أول رابط. طبعا رابط بس مشان يدخلني على جوجل، بس دخلني على جوجل بكتب له NSK RE. طبعا هذا هو. أول شيء بقوم تحميله setting. طبعا بعطيه setting هون، بيعطيني download. برجع للخلف. تاني شيء بحمله هو ريموت جوجل اندرويد 7. بروح علامات مرجعية ملفات التنزيل. طبعا بلاقيهم انه نازل هون وهون. بعطيه اول شيء ريموت اندرويد، ثبته. بعطيه install، بنطر ليتثبت. بعدين بثبت setting update. اول شغله بقوم بروح على قفل الشاشه، بضغط عليها، بنزل على شيء اسمه بروح على شيء اسمه other security setting، بعدين على شيء اسمه strong tap. ضيف حساب هون. طبعا تم إضافة الحساب. برجع application. طبعا كتب لي انه account add. مثل ما احنا شايفين تم فك الجهاز. مبروك عليكم. كان معكم رأفت الحسن من مركز بلاك فون للاتصال. يرجى الاشتراك بالقناة لدعمكم بكل جديد.